بيان سور ما عادش نحكي القصه كاع تاع راهي معروفه تاع نابليون بونابرت اللي كان باغي يدير ان رويوم اغا. بس غنوريكم ديريكتومون، غادي نوريكم من المصادر. شوفوا المصادر القديمه يعني. يعني باش ما تعرف، باش تعرفوا ماشي هضره تاع زونقه ولا هادي. ها هو كيما هنا في سو جورنال هذا لو ماتان اللي توزع في باري في ديمونش. هيا 7 février 1892. هيا بيان سور نتوما الا بغيتو تقروها كاع قروها كاع. هاي دايره il vient il vint même un moment où on cessa de vouloir coloniser l'Algérie pour en faire un royaume arabe. Napoléon III prononça ces mots: je suis l'empereur des Français et le sultan des musulmans. نفس l'article نفسه في لو بتي كولون الجيريان هذا تاع الجزائر اللي تشهر في ديمونش 14 février 1892. نفسه ها هو لو ميم، ها هو de vouloir coloniser l'Algérie pour en faire un royaume arabe. Napoléon III prononça ces mots: je suis l'empereur des Français et le sultan des musulmans. La même chose هيا في هذا الكتاب conférence faite à Paris. الكتاب اللي تطبع في 1881 كما راكم تشوفوا. هاي لاباج نيميرو 14. هاي en 1863 Napoléon III rêve le royaume arabe. Les colons, eux au contraire, parlent d'exterminer les indigènes. Alors وين نكملوا مع المصادر القديمة. نفكركم باللي نابليون 3 مات في 1873 وهذا الكتاب اللي تطبع في 1880. يعني رانا عنده الكتاب هو لا ليغ دو لونسينيومون تطبع في 1880. نروحوا لاباج نيميرو 37. هيا هنا لتحت نقرا ديريكتومون اللي تهمنا باش نربح الوقت، ديجا حتى انا عيان. Alors, commandant en chef de l'armée dans le royaume de Saint-Louis, l'homme qui a été longtemps l'âme des bureaux arabes, l'un des plus grands adversaires de la colonisation, l'un des inspirateurs de fantastiques et insensés projets du royaume arabe, rêve par Napoléon III. royaume arabe bureaux arabes. ايوه كمل. وي ميم لو كان تروحوا للسيت سيت اوفيسيال تاع لو سيت ديستوار دو لا فونداسيون نابليون، تدخلوا له تحوسوا على لو رويوم arabe d'Algérie غادي تلقوه، غادي ديجا تلقوه كيما راكم تشوفوا هنا لاباج الاولى اللي طلع لكم نابليون تروازيام، ويطلع لكم معاه الامير عبد القادر. هذه مش عارف هذه لا تشوكي وحدين ولا والله ما على بالي واش هو الحاجه اللي ولا تشوكي واللي ما تشوكيش لي زاجاج مش عارف. هذه الصوره معروفه، هذه الصوره تاع الامير عبد القادر اللي وين جا عند الامير تلاقى به نابليون 3.
انا على كل، انا نحكي لكم بيرسونيلمون، انا بالنسبه للامير عبد القادر ما عنديش ان بروبليم بيرسونيل معاه ولا. انا امير عبد القادر نقسمه بزاف تاع مراحل، فاهم؟ لو سول بروبليم اللي عندي مع التاريخ اللي هضروه واللي قرونا في الجزائر، اني يقول لك امير عبد القادر مؤسس الدوله الجزائريه الحديثه. م- مانيش عارف زعما، كاين صوالح زعما ما نظنش يقبلوهم لي زالجيريان لو كان جاو يعرفوا صح زعما ليستوار تاع الامير. انا تاني عندي راي تاعي بيرسونيل، اللي انا مانيش من الناس اللي تهدر بار اكزومبل في الامير عبد القادر ولا، باسكو انا نعتبرها الجيريان كانت عنده الظروف تاعو. يعني لو كان قاعد تبارك غير كون قاعد شخصيه كيفاه كيما مقاومين اخت اخرين، ولا كانت الناس ما غاديش تهضر عليه. لو سول بروبليم سي كو ردوه مؤسس الدوله الجزائريه الحديثه، وخلاو اخت اخرين اللي زعما ماتوا حتى التالي، داروا مقاومات حتى وين ماتوا حتى للتالي، زعما سواء المقراني ولا بوعمامه ولا الحداد ولا لالا نسومان ولا بزاف زعما هادو كاع هادو ما تهضروش عليهم. سي كلار زعما لو كان جيت تهضر في تشوف ليستوار تاع الامير. غادي نوريكم واحد الحاجه تاني جوبونس حتى هي غادي تشوكيكم. عباكم في لي لاتر، كاينين لي لاتر تاع امير عبد القادر معروفين. في اللي باغي يقراهم راه كاينين. هذا الكتاب هذا راكم تشوف فيه تاع عبد القادر، جامعين فيه لي لاتر تاع بزاف. واللي واحده من لي لاتر تاعه اللي هي هذه اللي مكتوبه بخط يده زعما، اللي يرجع لها هي لاباج نيميرو 559. نحط لكم هذه الترجمه تاعها، ولكن تمشوا لهذا الكتاب غادي تلقوه في لاباج 558 و 559 تلقوها بالعربيه، وهذه لا تراديكسيون تاعها اون فرونسي، واللي هاي بخط يده هنا من الفوق، هاي اللي بغا يقراها. هاي وين مع التالي بصح بلا قروها نتوما كاع. وين مع التالي يقول nous prions le Tout-Puissant de punir les traîtres et de confondre les ennemis de la France. مكتوبة في 20 شوال 1287 يعني هجرية. هي هنا تاني بالعربية: ينتقم من الخائنين كما نسأله سبحانه أن يبيد أعداء فرنسا 20 من شوال 1287. المخلص عبد القادر، لو سانسير عبد القادر. يعني ما نظنش باللي لي زالجيريان زعما بكل صراحة. أنا قلت لكم أنا نحترم. أنا بار إكزومبل عبد القادر نعتبره إنسان مستعرب، فما مستعرب احتمال كبير يكون زناتي، زعما زناتي مستعرب. ولكن باش ترده مؤسس الدولة الجزائرية الحديثة وكاع، هما استغلوه غير على خاطرش من داك كانت فيه العروبة. هذا ما كان. ما خليت بزاف تاع ليغو عليه. مانيش عارف. انا بيرسونيلمون انا نامن باللي مؤسس الدولة الجزائرية الحديثة هو الاقليد ماسنسن. هو ماسينيسا هو اللي اسس الدولة الجزائرية. انا كون جا عندي راي في ليستوار تاع الجيري، بيان سور ما عندي حتى راي. نقول لهم باللي الملك ماسينيسا، نقول لهم الدولة الجزائرية اسسها ماسنسن، ملك عظيم. ولكن تقول دولة جزائرية أسسها أمير عبد القادر، مع كل احتراماتي ليه. أنا نحترم كاع الناس اللي جا راكم شفتوني في الفيديو تاعي، عمري ما طيحت لكاش واحد ولا ميم حتى اللي يتفشوا ما نطيحهمش. بصح صعيبة شوية زعما واحد مؤسس دولة جزائرية حديثة يقول ينتقم من الخائنين كما نسألوه سبحانه أن يبيد أعداء فرنسا. الله ما عرفناش ماشي عارف. وي نمشوا دروك هذه غادي نوريكم الكتاب اللي هي عبد القادر لوي نابليون بونابرت، اللي جايه في الكتاب تاع انال دو لاكاديمي دو ماكون. اللي انا نحط لكم لاباج نتوما قروها كاع. انا باش نختصر نمشي ديريكتومون الحاجه اللي تهمنا. نهضروا شويه على الافلان ولواس وكاع.
المهم pour Napoléon III, ainsi qu'il le confia à Alain le 10 décembre 1960, sous tous les régimes politiques, l'administration française a régulièrement brimé les indigènes au profit des colons. Un seul a compris dans quelle impasse on s'enfonçait, Napoléon III. Il voulait faire un royaume arabe, il admirait la noblesse des chefs arabes. Abdelkader s'était conduit de façon chevaleresque à Damas en sauvant de la mort des Français et des Maronites, qu'il avait arrachés à la population déchaînée. Lui, Napoléon, voulait susciter une aristocratie et plus tard une dynastie qui aurait constitué l'armature de ce royaume. La France en aurait simplement assuré la protection, jusqu'à ce qu'il ait atteint la capacité de s'émanciper. آه وي تنجمو تكملو تقروها نروحو نقرو واش قال دوغول تهمنا دوغول insistait sur le caractère prophétique du projet de Napoléon III هذه قالها دوغول مين كان عارف بلي صاي الجيري غادي تروح Le royaume arabe, c'était plus qu'une politique algérienne. C'était une politique arabe. Vous avez lu la lettre d'instruction d'une centaine de pages que Napoléon III a envoyée à MacMahon en 1865 pour tirer aussitôt les conclusions de son long voyage en Algérie. Comment voulez-vous faire une politique opposée d'un pays arabe à l'autre? Comment voulez-vous empêcher que l'Algérie soit algérienne si le Maroc est marocain et la Tunisie tunisienne? La France aurait pu devenir la protectrice des intérêts musulmans depuis la Mauritanie jusqu'à l'Euphrate. كما راكم تشوفوا فيه هذه ما تاع 1865 معروفة تاع نابليون 3 سهلة باش تلقوها دوك باش نبارطاجيها معكم المهم هيا المرجع المهم أروح انت وقرا قرا في لي زيكول كي تخرج من ليكول كمل كاع حياتك وانت تقرا في ليستوار من بعد تلقى باللي الصور اللي قريتها معمرة كذب قال لك لاجيري مشكلة دارتها جمعية العلماء مشكلة خاطر شابري لانديبوندونس اللي كانوا أعضاء تاع جمعية العلماء وتانفلترو كانوا في الحكومة أنا ما نلومش المجاهدين تاع الثورة بالعكس حاشا لله لكن هذوك ديجا تعطاكو على بالك من الصوت تاعهم ما نعاودش نعاود بصح اللوم يوقع على الناس اللي علموا ليستوار تاع لاجيري في لي زيكول تاعنا وين الحقيقة ما تنجمش تدركها مدى الحياة ما تنجمش الحقيقة ما تدركهاش بالغربال كما نقولوا حنايا ما تدركش بصح شي غادي يضيع وقت على الجيل غادي بنادم يكون ينفيستي من لو طون تاعه بقى يقرا ليستوار ومن بعد يلقى بلي كلش مخربش ومن بعد تكون ثقبه من بعد كيما نقولوا الشكوره قاعد تتشتت كاع كيما اللي صرا لي انا في ليستوار تاع لاجيري وين كلشي تدفق المهم جاسبر الفيديو تفيدكم تنميرت